بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. هذه الآيات من سورة الأنبياء في سياق ذكر الله تبارك وتعالى لهذه الطائفة الشريفة العظيمة ممن اختصهم الله تبارك وتعالى بالنبوة والرسالة. فمن جملة هؤلاء قال جل وعلا: وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر. أيوب نبي من أنبياء بني إسرائيل، نادى ربه، دعاه سبحانه وتعالى قائلا: إني مسني الضر. وهذا الدعاء يدل على أنه شكى الآلام التي به بطريقة غير مبالغ فيها، وإنما قال: مسني الضر. والمس هو أدنى اللمس، والضر الذي أصابه ضر في بدنه، أصابه الله تبارك وتعالى بضر في بدنه حتى تهرى كثير من جلده، واستمر به البلاء زمانا طويلا، حتى أن قال الناس ممن حوله: لو كان أيوب، إن أيوب قد عصى الله تبارك وتعالى معصية كبيرة، ولذلك ابتلاه بهذا البلاء الطويل، حتى إن أهله الذين كانوا يقومون بخدمته، زوجته التي كانت تقوم بخدمته فارقت، وبعد ذلك أخرجه أهل القرية إلى مكان بعيد حتى لا ينتشر وباؤه فأصابه الضر من جميع النواحي، الضر الذي في بدنه، والضر بمجافاة الناس له وكلامهم عليه، وأنه لو لم يكن قد أذنب ذنبا عظيما لما أطال الله تبارك وتعالى ابتلاءه على هذا النحو. والضر بعد ذلك كذلك بترك زوجته له بعد أن كانت تقوم بخدمته وتزوره وتأتي له بطعامه وشرابه، ثم بعد ذلك يبدو أنها ملت من ذلك وفارقته وتركته، فأصابه الضر من جميع النواحي، فالتجأ إلى الله تبارك وتعالى طالبا منه سبحانه وتعالى أن يكشف عنه هذا الضر. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، توسل إلى الله تبارك وتعالى بصفته وبأسمائه سبحانه وتعالى، وأن الله هو أرحم الراحمين، وأنه يدرك برحمته من يلتجئ إليه ويعود إليه. فمع صبره هذا الصبر الطويل على البلاء دون تذمر ودون شكوى ودون سخط على الله تبارك وتعالى، جاء وخاطب ربه سبحانه وتعالى بهذا الخطاب الندي، مستعطفا الرب تبارك وتعالى، مسترحما إياه، وأنه قد أصابه الضر، وطلب من الله تبارك وتعالى أن يكشف الضر الذي به. قال جل وعلا: فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر. للتعقيب أنه بمجرد أن التجأ إلى الله تبارك وتعالى هذا اللجء، استجاب الله تبارك وتعالى دعوته،
وكشف ما به من ضر. كل أنواع الضر الذي جاءه كشفه الله تبارك وتعالى عنه، كشفه ورفعه وإبعاده. وآتيناه أهله ومثلهم معهم. آتاه الله تبارك وتعالى أهله، فقد رجعت زوجته عندما كانت تأتي تزوره، يقال أنها لما جاءت وكان الله تبارك وتعالى قد عافاها بعد أن دعا بهذا الدعاء، وقال له الله تبارك وتعالى اركض برجلك، هذا مغتسل بارد وشراب. اركض برجلك يعني اضرب برجلك الأرض، فضرب برجله الأرض فانفجر منها عين ماء باردة، شرب منها واغتسل منها، فبعد أن اغتسل منها برأ كأن لم يكن به مرض. حتى إنه لما جاءت زوجته يعني تزوره العادة على ما كانت تزوره وترى حاجته، قالت له يا عبد الله يعني ألم ترى نبي الله هذا المبتلى الذي كان في هذا المكان؟ وكان هذا هو زوجها، يعني تغير الأمر عليه، وكان قد أقسم بالله أن يضربها 100 صوت إذا عافاه الله تبارك وتعالى، ولكن لما كانت يعني امرأة صابرة وقامت معه هذا القيام الطويل، فإن الله تبارك وتعالى أمره أن يعني يصدق حلفه هذا بأن يضربها ليس ب100 صوت وإنما بشمراخ فيه 100 عود من الأعواد. قال وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث، لا تحنث في يمينك، وإنما يقع اليمين كما أقسم به. فقال الرب تبارك وتعالى وآتيناه أهله، رجعت إليه زوجته وأصلح الله تبارك وتعالى يعني ما كان يعني بينهما، ومثلهم معهم، يعني أن الله تبارك وتعالى أكثر خيره وماله، وتزوج بعد ذلك يعني زوجة أخرى مع زوجته الأولى. وقد جاء في الحديث أن جبريل أن أيوب عليه السلام وهو يغتسل أرسل الله تبارك وتعالى رجل جراد من ذهب، يعني ذهب يطير ويأتي إليه كأنه مثل الجراد، فأخذ يحثو من هذا، فقال له الرب تبارك وتعالى يعني يا أيوب ألم أكن قد أغنيتك عن هذا؟ فقال ربي لا غنى لي عن بركتك، لا غنى لي عن بركتك. وهذا من يعني ملاطفة الله تبارك وتعالى له، وإغداق النعم يعني الدنيوية قبل الأخروية عليه بصبره ولجئه إلى الله تبارك وتعالى. وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا. أن كل هذا يعني الإنعام والإفضال من الله تبارك وتعالى على هذا العبد من عباد الله الصالحين، أنه رحمة من عند الرب الإله الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى، وذكرى للعابدين، ليكون يعني ابتلاء أيوب عليه السلام وما تم له بعد ذلك من لجئه إلى الله تبارك وتعالى، ومن عناية الرب جل وعلا به، ومن كشف هذا الضر، ومما أعطاه الله تبارك وتعالى من الخير في الدنيا، وما يؤهله له يعني وما ادخره عنده سبحانه وتعالى من العطاء لأنبيائه في الآخرة. هذا يكون هذا ذكرى للعابدين، ليذكر العابدين، هذا كل من يعبد الله تبارك وتعالى يذكر هذا. ومن العبادة لله تبارك وتعالى الصبر على البلاء، فإن الله تبارك وتعالى هذا من التعبد لله عز وجل، أن العبد إذا ابتلي وصبر على ذلك يكون بهذا الصبر عابدا لله تبارك وتعالى. بل الصبر هو من أعظم العبادات، وهذا من الذي يعطى عليه العبد ما لا يعطى على سواه. الصبر عند الله إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب، يعني بغير عد. فهذا ذكرى ما قصه الله تبارك وتعالى من شأن أيوب، ذكرى للعابدين، لمن يريد أن يعبد الله تبارك وتعالى فليتذكر هذا، تذكر هذا العبد كيف أنه يعني كان على هذا النحو، وأثنى الله عليه كما قال جل وعلا يعني إنه كان صابرا نعم العبد إنه أواب. نعم العبد أي أيوب الذي ابتلاه الله تبارك وتعالى بما يعني فصبر، ابتلاه بهذا المرض الشديد وبمجافاة الناس وبمقالة الناس فيه وبدفع الناس للشيطان وبتخلي الناس عنه، ولكنه كان عند وعد الله تبارك وتعالى عهده صابرا لله جل وعلا. وذكرى للعابدين. ثم ذكر الله تبارك وتعالى هؤلاء الأنبياء، قال وإسماعيل وإدريس وذا الكفل
كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. إسماعيل ابن إبراهيم أبو العرب، إسماعيل من زوجة إبراهيم المصرية هاجر، وقد أسكنه إبراهيم هو وأمه أرض مكة بأمر الله تبارك وتعالى، وأنبته الله تبارك وتعالى فيها، وتزوج من القبيلة العربية جرهم، وبارك الله تبارك وتعالى في نسله، ومن نسله العرب جميعهم قحطانيون وعدنانيون كلهم من نسل إسماعيل. فإسماعيل الذي باركه الله تبارك وتعالى وأكثر أولاده، وكان نبيا من أنبياء الله تبارك وتعالى وداعيا إلى الله تبارك وتعالى، وأقام التوحيد في ذريته إلى أن غير هذا بعد ذلك. العرب غيروا دين إسماعيل في عهد عمرو بن لحي الخزاعي لما غلبت خزاعة على البيت وتغير الدين. الشاهد أنه يعني هو أبو العرب وهو أبو النبي محمد صلوات الله والسلام عليه، فإن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من نسل إسماعيل من طريق عدنان، وعدنان بن إسماعيل، فهذا من البركة العظيمة التي بارك الله تبارك وتعالى فيها في هذا النبي. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل. وأما إدريس وذا الكفل فهم من الفرع الثاني من أنبياء بني إسرائيل، من فرع يعقوب. إسرائيل هو يعقوب ابن إسحاق ابن إبراهيم. قال جل وعلا كل من الصابرين، كل هؤلاء كان من الصابرين. وقد ذكر الله تبارك وتعالى من صبر إسماعيل أمر عظيم جدا، وهو الصبر على القتل، لما قال له أبوه إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى، قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. وأن هذا أمر لا يصبر عليه، ولكن هذا النبي الصالح صبر هذا الصبر العظيم، وكذلك لم يخلف وعده مع الله تبارك وتعالى، كما قال جل وعلا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. ومن صدقه في الوعد أن موعدته التي وعدها لأبيه وقال له ستجدني إن شاء الله من الصابرين كان عند ذلك، فإنه لم يخلف وعده الذي قطعه يعني على نفسه وقطعه لأبيه، وأنه سيصبر على البلاء الذي يعني كتب عليه، وهو أن يقتل ويذبح بيد أبيه. وأما إدريس وذا الكفل فلم يذكر في القرآن ذكر تفاصيل لما ابتلوا به، ولا شك أنهم من أنبياء الله الصالحين، ابتلوا بما ابتلوا به وصبروا على البلاء. وقال الله تبارك وتعالى كل من الصابرين، كل من هؤلاء الأنبياء كان من الصابرين بكل معنى الصبر، لأن الصبر يدخل فيه الصبر على الطاعة والعبادة، الصبر على الأحداث التي والابتلاءات. وهؤلاء الأنبياء يجري الله تبارك وتعالى عليهم صنوف من صنوف البلاء، فأشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل. يبتلى المرء على قدر دينه، فإن كان في دينه شدة زيد له في البلاء. وتاريخ هؤلاء الأنبياء كلها سلسلة متواصلة من الابتلاءات، ولذلك كلهم صابرين، ولكن قد يكون لكل منهم نوع من البلاء تميز به عن غيره. فالبلاء الذي تميز به أيوب البلاء في البدن، والبلاء الذي ابتلي به إسماعيل البلاء بالقتل بأنه يقتل ومن أبيه، وأن هذا أمر الله تبارك وتعالى فيصبر لهذا الأمر. قال جل وعلا كل أي من هؤلاء المذكورين وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. ثم قال جل وعلا وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. هذه كرامة الله تبارك وتعالى وإحسانه لهؤلاء الأنبياء الصالحين في الآخرة. أدخلناهم في رحمتنا، في رحمة الله تبارك وتعالى الكبرى، وهي إدخاله جنته سبحانه وتعالى ورضوانه. أن هؤلاء يعني كانت هذه نعم الله تبارك وتعالى عليهم في الدنيا، ثم نعمته جل وعلا لهم في الآخرة أنهم يدخلون في رحمة الله تبارك وتعالى الكبرى جنته جل وعلا. إنهم من الصالحين، إنهم من العباد الصالحين، والجنة دار الصالحين. ثم ذكر الله تبارك وتعالى نبيا آخر من أنبياء بني إسرائيل فقال وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ذا النون صاحب الحوت، الحوت النون هو الحوت،
وسمي ذنون لما كان له من شأنه في الحوت الذي سجنه الله تبارك وتعالى، يعني سجن فيه هذا النبي اللي هو يونس بن متى عليه السلام في بطن هذا الحوت. ذنون هو يونس بن متى عليه السلام، وقد أرسله الله تبارك وتعالى إلى أهل نينوى في العراق. إذ ذهب مغاضبا أي قومه، يعني أنهم أحلقوه من شدة الأذى له والآلام والعنت الذي لاقاه في دعوة قومه، غاضبهم، ومن غضبه منهم تركه. ولا يحل للنبي أن يترك موقعه الذي أقامه الله تبارك وتعالى فيه إلا أن يأذن الله تبارك وتعالى، بل أن يهاجر من البلد الذي أرسل فيها حتى يأذن الله تبارك وتعالى بالهجرة، فإنه في مهمة. النبي يقام في أمر معين، مهمة من الله تبارك وتعالى لا بد أن يؤديها، وإلا سئل عن هذه، سئل عن رسالته وعن قيامه بهذا الأمر. فهو تكليف إلهي، يعني النبوة تشريف باختيار واصطفاء، ثم تكليف إلهي أنه كلف بهذه المهمة يجب أن يؤديها. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. إذا كان في مؤذين فهذه النبي والرسول إنما يعصمه الله تبارك وتعالى من الناس، هذه عصمة الرب جل وعلا. فيجب أن يقوم بما يعني أوكل إليه، بما أوكله الله تبارك وتعالى إليه وأقامه به، وإذا قصر في هذا يكون مساءل. فيونس عليه السلام سماه الله تبارك وتعالى ذنون إذ ذهب مغاضبا قومه فظن أن لن نقدر عليه، يعني ظن عندما خرج مغاضبا لقومه أن الله تبارك وتعالى لن يقدر هنا بمعنى يضيق، يعني يضيق الله تبارك وتعالى عليه، بمعنى أنه لن يعني يؤاخذه بتركه قومه على هذا النحو، وقد يرسله الله تبارك وتعالى إلى غيرهم، وقد يعني يكمل هذه المهمة وهذه المسؤولية وهذه النبوة في غيرهم. لكن ليس من شأن النبي أن يترك من حتى يحكم الله تبارك وتعالى بينه وبين يعني من أرسل إليهم ومن أمر بدعوتهم وتعليمهم. فظن أن لن نقدر عليه، لكنه الله تبارك وتعالى يعني عاقبه بعقوبة دنيوية ليرده إلى يعني جادة إلى الأمر. فإنه ركب سفينة ولعبت بها الموج وزادت حمولتها، وكان لابد من يعني التخلي أو الاستغناء عن بعض الحمولة حتى يسلم الباقي. لابد من التخلص من بعض الركاب لينقذ الآخرون. فعند ذلك طبعا لا يستطيع أن يأخذوا أي فرد ويلقوه، لابد من قرعة، فيقترع ثم من تخرج قرعته يلقى في البحر ليسلم الآخر. فلما ضربوا القرعة خرج اسم يونس عليه السلام، وتعاطف كثير مع الناس، فإنه معروف بأنه رجل يعني من أهل الدين والصلاح، رجل نبي. ثم ضربت القرعة مرة ثانية فخرج اسمه، ثم ضربت الثالثة فخرج اسمه، فألقي في البحر. فلما ألقوه في البحر كان الله تبارك وتعالى قد هيأ حوتا عظيما له فالتقمه، كما قال جل وعلا فساهم فكان من المدحضين. ساهم اللي هي الأسهم، يعني اللي هو القرعة، فكان من المدحضين، هو الذي هزم في هذه القرعة. فالتقمه الحوت وهو مليم، فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. لكنه عندما ألقي في هذه الظلمة التي هي ظلمة في داخل ظلمات كثيرة، ظلمة بطن الحوت، لا سجن في الدنيا أشر من هذا. ومعلوم بطن الحوت وما فيه من التهاويل ومن الأمور العظيمة، وسجنة الغلاف يعني جسم الحوت، وسجن بعد ذلك في البحر الذي هو فيه، فهذا أضيق مكان وأشر مكان. قال جل وعلا فلولا أنه كان من المسبحين، يعني أنه سبح الله تبارك وتعالى قائلا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
لا إله إلا أنت، ذكر الله تبارك وتعالى بالوحدانية وأنه الإله الذي لا إله إلا هو سبحانه. قال سبحانك تنزيها لك إني كنت من الظالمين، أي فيما صنعه من تركه قومه مغاضبا له. قال جل وعلا وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات. ظلمات ليست ظلمة واحدة، ظلمة بطن الحوت وجسد الحوت وظلمة البحر، هذا لا يمكن هذه يرى الإنسان فيها شيء. أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اعترف بخطيئته وذنبه ورجع إلى الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا فاستجبنا له في التو واللحظة، لما دعا بهذا الدعاء وهو في هذا المكان الذي لا يراه فيه إلا ربه سبحانه وتعالى. قال جل وعلا فاستجبنا له ونجيناه من الغم كذلك ننجي المؤمنين. فاستجبنا له، استجابة الرب أنه أجاب طلبته سبحانه وتعالى، ونجيناه من الغم. الغم هو هذا الهم الثقيل الذي يقذف على القلب والصدر حتى وهذا الغم الذي كان فيه ذا النون غم لا يمكن وصفه من هذه الضيق الشديد الذي كان فيه والحالة العظيمة التي كان فيها في بطن الحوت. ثم قال جل وعلا وكذلك ننجي المؤمنين. هذا تذكير من الرب تبارك وتعالى بأن عبادي أن هذا الاستجابة ليست فقط بالنسبة لنبي من أنبياء الله تبارك وتعالى، بل كل من كان من أهل الإيمان فإنه إذا التجأ إلى الله تبارك وتعالى وقال هذا الدعاء واعترف بخطيئته فإن الرب تبارك وتعالى ينجيه. قال وكذلك وكذلك الإنجاء الذي كان أمر لا يمكن أن ينجي منه إلا رب العباد سبحانه وتعالى، فإنه هذا حوت بهيم، لكنه الله تبارك وتعالى يخاطبه يأمره، وأنه ابتلع يونس ولا تعصره ولا تهضمه، وإلا لحظات ممكن أن يهضم في بطن الحوت ويقتل في ثواني، لكن يبقى ويحفظه الله تبارك وتعالى على هذا النحو وينجيه من هذه الظلمة التي وقع فيها على هذا النحو بما كفى الله تبارك وتعالى له كذلك من الحفظ والرعاية، وأن يأمر الحوت بأن يلقيه وأن يقذفه على الشاطئ، يوصله إلى الشاطئ. أيضا كان لا يقذفه في وسط البحر، وذلك أنه يخرج وهو بهذه الحالة من السقم والمرض فيهلك، ولكن الله يقول بأنه لا يوصله الحوت بعد ذلك إلى الشاطئ ليضعه في بر الأمان. قال جل وعلا فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. كذلك الإنجاء كما أنجى الله تبارك وتعالى عبده يونس على هذا النحو فإنه ينجي عباده المؤمنين. ثم قال جل وعلا ذاكرا نبيا آخر عظيم من أنبياء بني إسرائيل، قال وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. زكريا النبي من آخر أنبياء بني إسرائيل إذ نادى ربه ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين، وذلك عندما علم أنه ليس هناك من يحمل أمانة النبوة بعده، لم يجد أحد ممن يحمل ذلك، فالتجأ إلى الله تبارك وتعالى، وأنه قد كبر سنه ورق عظمه، وأنه ليس هناك من يخلف، كما قال تبارك وتعالى ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرة
فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. فاستجاب الله تبارك وتعالى دعاءه على حين كبر سنه وكبر زوجته وعقمها، كانت كبيرة عجوز وعقيم كذلك، وهو قد كبر سنه وشاخ، ولكن الله تبارك وتعالى خرق له يعني هذه العوائد كلها، واستجاب الله تبارك وتعالى له. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا، ليس له ذرية وأنت خير الوارثين، طلب من الله تبارك وتعالى أن يعني ينشئ الله تبارك وتعالى له ولدا يرثه. والميراث هنا ليس ميراث المال، فإنه لا يليق بنبي أن يخاف على ماله من يعني وارثه غير الصلب، كان يرثه عمه أو أخوه، فيدعو الله تبارك وتعالى بأن يرزقه ولد ليرث ماله، فإن هذا لا يتأتى من أحد من الصالحين، فضلا عن أن يكون نبيا من أنبياء الله تبارك وتعالى. وإنما التركة التي يعني خشي عليها زكريا إنما هي الدين والعلم، وأراد أن يورث هذا يعني من يقوم من أبنائه، لأنه لم يجد هناك يعني من هو أهل لأن يتولى ذلك، وكانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء، كلما هلك النبي تبعه نبي. ثم إن زكريا نفسه قد كان رجلا فقيرا، فقد كان نجارا، كل حرفته وكل ديت أنه كان نجارا عليه السلام، فلم يكن له ذلك المال الذي يخاف عليه، ويدعو الله تبارك وتعالى بهذا الدعاء ليخرق له العادة ويقول يعني أنت خير الوارثين، هب لي ولد ليرثني ليرث من المال. يستحيل أن يكون هذا يعني فمن ذهب إلى أنه يعني خشي على ماله وأراد أن يقيم الله تبارك وتعالى من أبنائه من يرث ماله، قد قال قولا عظيما يعني على هذا النبي وعلى كل الأنبياء، فإن الأنبياء من شأنهم ألا يورثوا، وأن ليست تركة الأنبياء ليست تركتهم مال حتى يورثوه، وإنما ميراث الأنبياء هو الدين الذي يعني كما يعني جاء في الحديث إن النبي لم يترك دينارا ولا درهم، وإنما ترك العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. فهذه دعوة زكريا إلى ربه سبحانه وتعالى الذي نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. قال جل وعلا فاستجبنا له ووهبنا له يحيى، أن الله تبارك وتعالى استجاب له في التو واللحظة، وأنه وهب له ولدا من صلبه ومن زوجته هذه العاقر الكبيرة يحيى. سماه الله تبارك وتعالى بهذا الاسم، وسماه يحيى ليحيى وليحيي الله تبارك وتعالى به القلوب، وهذا فيه إخبار من الله تبارك وتعالى أنه سيورث هذا الدين، وبالفعل كان نبيا عظيما من أنبياء الله تبارك وتعالى، آتاه الله تبارك وتعالى الحكم والنبوة من الصغر، كما قال تبارك وتعالى وآتيناه الحكم الصبية يا يحيى خذ الكتاب بقوة، وآتيناه الحكم صبية، وهو صبي يستطيع أن يحكم على الأمور بحكم الله وبالنور الذي يعطيه الله تبارك وتعالى إياه. قال جل وعلا وأصلحنا له زوجه، إصلاح دنيوي ولعله كذلك إصلاح يعني للآخرة. أصلحنا له زوجه، فإن هذه الزوجة لم تكن مؤهلة لأن تنجب، فجعل الله تبارك وتعالى الولد منها، وأصلحنا له زوجه. ثم قال جل وعلا إنهم كانوا يسارعون في الخيرات. هذا ختام لهذه الطائفة العظيمة من هؤلاء الأنبياء، أن هؤلاء الأنبياء كانوا يسارعون في الخيرات. والمسارعة يعني المسابقة، كل يسابق الآخر في الخيرات، يعني وين يجد خير من الأمر الذي يحبه الله تبارك وتعالى فإنه يسارع فيه، في قيام ليل، في صلاة، في صدقة، في زكاة، في بر، في إحسان، أين هو باب من أبواب الخير فهو يسرع فيه إلى الله تبارك وتعالى. ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. يدعون الله تبارك وتعالى حال كونهم راغبين فيما عند الله تبارك وتعالى، راهبين خائفين من عقوبة الرب تبارك وتعالى، وكانوا لنا لله تبارك وتعالى خاشعين. ثناء من الله تبارك وتعالى
في ختام ذكر هؤلاء الأنبياء عن أحوالهم، وأن أحوالهم على هذا النحو جميعهم إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. لنا عودة إن شاء الله هذه الآية مرة ثانية في الحلقة الآتية. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.